السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ قبل ما تشاهد هذه الحلقة ينبغي أن تكون متفق وعلى دراية تامة ما هي علاقة النظام القطري بكل الجماعات المتطرفة، وعلى سبيل المثال تنظيم القاعدة، وطبعا داعش، جبهة النصرة إلى آخره. حضرتك لو على يقين تام أن العلاقة قوية بينهم نستمر ونتفرج مع بعض. كل علاقة قطر بالجماعات المتطرفة معروفة وعلى مرأى ومسمع الجميع، حتى على مرأى ومسمع الجانب الأمريكي، حتى على مرأى ومسمع الدول العربية كلها مجتمعة: مصر، السعودية، الإمارات، البحرين، حتى الدول الأوروبية على يقين تام أن علاقة قطر بتنظيم القاعدة على سبيل المثال علاقة قوية، وأن التمويل من قطر بسخاء ولا حدود له، وإن قطر هي الدولة الوحيدة، وآسف جدا إن أنا بقول كلمة دولة، هي الدولة الوحيدة على مستوى العالم التي تدعم الجماعات المتطرفة. وبالتالي لو تتذكر العلاقة الأمريكية القطرية وما فعلته قطر للأمريكان في أفغانستان والوساطة القطرية، لا مش بس كده، ده أنت عندك كمان الحرس الثوري الإيراني. أمريكا قالت إحنا مش هنشيله من على قوائم الإرهاب. قطر اقترحت اقتراح على الجانب الأمريكي أن يتم رفع هذا التصنيف مش مرة واحدة، تدريجيا عن الحرس الثوري الإيراني. إيه السبب؟ إن قطر محتاجة الحرس الثوري الإيراني لحراسة استادات كأس العالم، وإن ما ينفعش إن قطر تنظم كأس العالم والمنطقة نفسها متوترة وفيها قلق وفيها مشاكل، وخصوصا إيران، فإن قطر تفعل ما في وسعها بأقصى ما يمكن أن تتخيله لتحسين العلاقة بين الأمريكان والإيرانيين. المهم خلينا نخوض في هذا الموضوع. خبر الغارديان قالته يخص أيمن الظواهري. الفيلا التي قتل فيها أيمن الظواهري تعود للوكالة الأمريكية للتنمية الدولية، كانت قد استأجرتها بالدولار لمدة 10 سنوات. الخبر ده عبارة عن فتح المطبخ الأمريكي وما كانت تفنده أمريكا مع تنظيم القاعدة، والتمثيلية البائسة التي تم كشفها مؤخرا أنها تمثيلية، وأن أيمن الظواهري عبارة عن كرت وتم حرقه. قصة أيمن الظواهري والقضاء على أيمن الظواهري ما هو إلا ورقة يلعب بها النظام الأمريكي علشان الانتخابات النصفية القادمة. وبكده نفهم أن انتهت دور العميل أسامة بن لادن والعميل أيمن الظواهري بعد قصة طويلة راحت ضحيتها ضحايا كتير في العراق وفي أفغانستان، وانتهى هذا الفيلم. يا ترى الفيلم اللي أمريكا بتحضره في الطبخة الجاية هيكون بخصوص مين؟ سياسة أمريكا وأفلامها تعتبر مفضوحة ومتكررة، ولا في شيء يمكن أن يتم ستره خلف الكواليس، عاجلا أو آجلا بيتم فتحه زي ما احنا شايفين. أمريكا بتنشر هؤلاء في العالم عبر أشخاص مجندين، وما القاعدة إلا صناعة أمريكية. حتى أحداث 11 سبتمبر عبارة عن سيناريو تأليف أمريكي، وقيل قبل كده في مذكرات هيلاري كلينتون أن داعش صناعة أمريكية. وانت طبعا مش هيغيب عن ذهنك الأسلحة التي تم إلقاؤها من الطائرات إلى تنظيم داعش، والأمريكان قالوا أن هي ألقيت إليهم بطريق الخطأ. من الواضح من الخبر أن الظواهري كان عميل وانتهت صلاحيته، ويجب القضاء عليه والاحتفاظ بالأسرار التي يمتلكها إلى الأبد مستورة. عندك برضه هخوض في جنب كده بالظبط قيس عليه موضوع سعد الجبري. سعد الجبري نهايته هتكون بهذا الشكل. الإدارة المشوهة اللي هي إدارة بايدن بتبحث عن أي تلميع بأي طريقة لكي تنقذ نفسها من الفشل في الانتخابات القادمة. بكل بساطة أعطوه الفيلا وخبوه فيها وقعدوه وأكلوه وشربوه، وفي الآخر قضوا عليه. بعد 43 سنة كشف المترجم الخاص بالخميني خبر مشابه لهذا الموضوع. فيلا في منطقة نوفل لوشاتو
دي في باريس مسجلة باسم السفارة الأمريكية، وهو تابع، هذا السكن تابع للاستخبارات CIA. الولي الفقيه في باريس وفي ضيافة أمريكية، ما يفرقش كتير عن الخبر اللي احنا بنسمعه. طائرات درون عالية الدقة تم القضاء عليه بمفرده، ويظهر أن هذه الفيلا أو هذا السكن كان مملوءا بالكاميرات ورصد مكان أيمن الظواهري بكل دقة. هذه هي أمريكا إذا انتهت من عملائها أيا كانوا، بتقوم بتصفيتهم والتخلص منهم ووضع بديل لهم يخدمونها مقابل الأموال ومقابل التصريحات الوردية من الجانب الأمريكي. علشان كده بقول لك هو نفس مصير سعد الجبري هيكون بنفس الطريقة. عايز أضيف لحضرتك أن كل ما قيل عن المواطنين السعوديين التابعين لتنظيم القاعدة إلى الآن أمريكا بتحاول تبتز السعودية بهم، ولكن تنظيم القاعدة وما فعله والإنفاق الأمريكي عليه والإنفاق القطري عليه لن يذكره الإعلام، ولكنهم سيذكرون أن السعودية هي التي لديها مواطنين في تنظيم القاعدة، وإن إلى الآن بيتكلموا عن قصة 11 سبتمبر. لذلك الدول العربية اللي هي العاقلة التي تشاهد هذا الموقف وتتأمل وتستغرب من هذه التصرفات الأمريكية الصبيانية مدركة لما آلت إليه الأمور، تعرف جيدا أن الشر ليس في أمريكا لوحدها، ولكن كمان يتولد هذا الشر من بريطانيا، وفي أدوات بتستعملها أمريكا لهذا الخراب، الظواهري وبن لادن وداعش وقصة المختبرات البيولوجية اللي موجودة في أوكرانيا والهجمات السيبرانية. هذه كلها أدوات تحركها أجندة خارجية لزعزعة استقرار الدول، وأمريكا تجلس وتستمتع بعدم استقرار الدول. وعندك أقرب مثال الحيزبونة لما راحت إلى تايوان علشان تعمل توترات في المنطقة، لعل وعسى تجر الصين إلى مشاكل لن تمر بسلام على الصين، ولكن أمريكا وجودها في المنطقة أصبح زي وجود قطر في المنطقة. قطر وأمريكا الاثنين متفقين وتوجهاتهم واحدة، ألا وهو عدم استقرار منطقة الشرق الأوسط، لأن مش من مصلحتهم أن الشرق الأوسط يكون مستقر، مصلحتهم التوتر يسود، وإن قصة دفاع قطر عن إيران ما هو إلا لمصلحة لقطر. وعن قصة كأس العالم، ما ينفعش كأس العالم يحرسه الحرس الثوري الإيراني المصنف إرهابيا من أمريكا، وقطر تفعل ما في وسعها لكي تجعل العلاقة بين إيران وأمريكا علاقة جيدة، حتى لو تنفق قطر مليارات على تحسين هذه العلاقة. السؤال بقى اللي عايزين نسأله، ليه بقى أسامة بن لادن والبغدادي والظواهري ملهمش أي دليل مادي أو حتى ملامحهم بتبان؟ ليه بنشوفها تالفة؟ عمليات بتاعتهم نتيجتها عبارة عن فرم وتضييع المعالم عشان ما حدش يسأل أو يشكك في العملية. حتى هم قالك إن احنا ما عرفناش ان هو ايمن من DNA، لا احنا عرفنا بطريقة تانية مختلفة تماما. كل مرة الرواية الامريكية بيكون فيها ثغرات بتخليك تفكر وتشك في صحة هذا الكلام علشان ما تقدرش تناقشهم، لكن من يستجري ان يناقش الامريكان او يكلمهم. الظواهر الان ممكن الله اعلم يكون مات او ما ماتش، مش فارقة كتير، ولكن الظواهري كان عميل امريكي بدليل الخبر بتاع السكن بتاعه. ومن هنا نفهم أن علاقة قطر بهؤلاء هي نفس علاقة أمريكا بهؤلاء. كل العالم يعي ويفهم تماما ما هو النظام القطري وكيف ينفق أمواله، ولكن الجانب الأمريكي رغم أنه على دراية تامة قال لك إن قطر عبارة عن حليف خارج الناتو، بالرغم أنه هو واثق تماما علاقة قطر بهؤلاء. إذن نخلص من هذا أن أمريكا وقطر الدولتين الذين تم التوافق بينهم عبارة عن دولتين يستتروا أو يتستروا على بعض. أمريكا عارفة أن قطر بتدعم هؤلاء، وقطر عارفة أن أمريكا بتدعم هؤلاء، لذلك بتجد التوافق بينهم كبير جدا جدا جدا، لدرجة أن أنا عايز أقول لحضرتك أن علاقة الأمريكان بالإيرانيين سوف تتحسن في ظل وجود النظام القطري وفي ظل وجود الأموال القطرية، وإن قصة أيمن الظواهري دي
تم إنهائها بناء على دراية قطرية. وما تبعدش بريطانيا عن الموضوع، خلي بريطانيا قريبة جدا من هذه الحلقة القطرية الأمريكية، لأن بريطانيا هي الأب الروحي لهؤلاء. ابحث عن أمريكا وبريطانيا هتجد لهم يد في كل مشكلة في العالم. في الوقت الحالي احنا بنشوف قصة أوكرانيا، بريطانيا وأمريكا هم الذين يتزعمون الرئاسة على أوكرانيا. ابحث عن أمريكا في كل مشكلة، ابحث عن بريطانيا في كل مشكلة. اقتصاد أمريكا قائم فقط على المشاكل والحروب، ولو حصل استقرار في أي منطقة مش من مصلحة أمريكا أساسا إن هي تفضل هذه المنطقة مستقرة. تذكر جيدا مذكرات هيلاري كلينتون وما قيل فيها، وتذكر جيدا الدعم القطري لهؤلاء، وتذكر جيدا العلاقة بين قطر وأمريكا الآن وسابقا والمستقبل، وتذكر جيدا ماذا فعلت قطر لحماية أمريكا من هؤلاء المنظمات، وتذكر ماذا فعلت قطر لحماية الجانب الأمريكي بأموالها زي طالبان وزي القاعدة وزي الإخوان. وتذكر جيدا إيه الفرق بين الإخوان وإيه الفرق بين تنظيم القاعدة، لن تجد فرق، الاتنين من منبع واحد. إذن دعم قطر للإخوان هو نفس الدعم القطري لتنظيم القاعدة. إذن من غزة وكبر وأنفق على هؤلاء حتى كبروا هم القطريين والدعم الأمريكي. وإن هيلاري كلينتون اعترفت بنفسها أن داعش صناعة أمريكية، وكان الغرض منها هو تخريب الدول العربية. لماذا لم يتم استهداف الدول الأوروبية؟ لا يمكن، لكن كل الدول على دراية تامة بأن قطر هي الممول الأول والأوحد والأكبر لهؤلاء المنظمات المتطرفة. إذن ما حدث لأيمن الظواهر إن كان قد حدث فعلا ما هو إلا تمثيلية أمريكية، وإن ده عميل أمريكي وانتهت مهمته. وعلشان كده بقول لسعادتك أن المطبخ الأمريكي رائحته نفاذة، والطبخ بداخله أصبح غير مجدي، طبخ رائحته سيئة، وانتشر وتم فتح النظام الأمريكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.